السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات، جبت لكم واحد الشهادة ديالي. هذا هو البخار، جميع الاشكال ديال البخار تندير. عندي هذا النوع وعندي هذا وعندي هذا. البنات، عرفتوا هذا الصيف هذا اللي داز راه ما شاء الله، يعني لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. يعني داز الصيف قاصح بزاف وما تخنقتش فيه وما مشيتش درت الاكسجين وما درتش هذا البخار اللي عندي. في الصراحة انا من نهار خديت العصير مورونزي وسبيرينا يعني لقيت عليهم راحتي وتعجبت. تنقول سميرة ما درتي لا بخار لا الاكسجين كيفاش؟ وتعجبت، ولكن ملي جيت نشوف لقيت المفعول ديالي هو سبيرينا اللي خدمت معايا وعصير مورونزي. وتنشكر اختي فاطمة على المجهودات اللي دارت معايا ودخلتني للشركة DXL ووراتني وعرفتني من التكميل الغذائي ديالها، وتنشكرها بزاف. راه قد ما شكرتها ما عطيتها حتى شي حاجه، وشكرا بزاف.